بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. فهذا المجلس 22 من شرح كتاب العلل الصغير للإمام الترمذي رحمه الله تعالى. نعم. قال رحمه الله تعالى: روى عبد الوهاب الثقفي عبد الله بن نمير عن عبيد الله بن عمر عن عبد الله بن دينار عن عمر. نعم، هذا قد ذكرناه. وروى المؤمل، فالمؤمل هنا هو مؤمل بن إسماعيل القرشي العدوي أبو عبد الرحمن البصري مولى آل عمر ابن الخطاب. قال أبو حاتم: صدوق شديد في السنة كثير الخطأ، وقيل دفن كتبه وحدث حفظا فغلط. توفي سنة 206 هجريا رحمه الله تعالى. روى المؤمل هذا الحديث عن شعبة، فقال شعبة: لو وجدت أن عبد الله بن دينار أذن لي حتى كنت أقوم إليه فأقبل رأسه. هذا قد ذكرنا الحديث، قد ذكرنا كلام ابن رجب فيه. نعم. والآن سنذكر ما ذكره الإمام الترمذي في غرابة الإسناد. قال أبو عيسى: ورب حديث إنما يستغرب لزيادة تكون في الحديث، وإنما تصح إذا كانت الزيادة ممن يعتمد على حفظه، مثل ما روى مالك بن أنس عن نافع عن ابن عمر قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر في رمضان على كل حر أو عبد ذكر أو أنثى من المسلمين صاعا من تمر وصاعا من شعير. قال: وزاد مالك في هذا الحديث من المسلمين. روى أيوب السختياني وعبيد الله بن عمر وغير واحد من الأئمة هذا الحديث عن نافع عن ابن عمر، ولم يذكروا فيه من المسلمين. وقد روى بعضهم عن نافع مثل رواية مالك ممن لا يعتمد على حفظه، وقد أخذ غير واحد من الأئمة بحديث مالك واحتجوا به، منهم الشافعي وأحمد بن حنبل. قال: إذا كان للرجل عبيد غير مسلمين لا يؤدى عنهم صدقة الفطر، واحتج بحديث مالك: فإذا أراد حافظا ممن يعتمد على حفظه وإذا احتج بحديث مالك فإذا أراد حافظ ممن يعتمد على حفظه قبل ذلك منه. نعم. ذكر ابن رجب قال: هذا أيضا نوع من الغريب، وهو أن يكون الحديث في نفسه مشهورا لكنه يزيد في بعض الرواه في متن زيادة تستغرب. فقد ذكر الترمذي أن الزيادة كانت من حافظ إن كانت من حافظ يعتمد على حفظه فإنها تقبل، يعني وإن كان الذي زاد ثقة لا يعتمد على حفظه لا تقبل زيادته. وهذا أيضا ظاهر كلام الإمام أحمد. وقال في رواية صالح: قد أنكر على مالك هذا الحديث، يعني زيادة من المسلمين. ومالك إذا انفرد بحديث هو ثقة، وما قال أحد ممن قال بالرأي أثبت منه، يعني في الحديث. فذكر أحمد أن مالكا يقبل تفرده وعلل بزيادة في التثبت على غيره، وبأنه قد توبع على هذه الزيادة. وقد ذكرنا هذه الزيادة ومن تابع مالكا عليها في كتاب الزكاة، ولا يخرج بالمتابعات على أن يكون زيادة في بعض الرواه، لأن عامة أصحاب نافع لم يذكروها. وقد قال أحمد في روايته عنه: كنت أتهيب حديث مالك من المسلمين، يعني حتى وجده من حديث العمرين. قيل له: أفمحفوظ هو عندك من المسلمين؟ قال: نعم. وهذه الرواية تدل على توقفه في زيادة واحد من الثقات، ولو كان مثل مالك حتى يتابع على تلك الزيادة، وتدل على أن متابعة مثل العمري، هنا قال العمرين هنا قال العمري لمالك
من حديث الحمري مثل العمري لمالك مما يقوي رواية مالك ويزيل حديث الشذوذ والإنكار، وسيأتي فيما بعد إن شاء الله عن يحيى القطان نحو ذلك أيضا. وكلام الترمذي هنا يدل على خلاف ذلك، وأن العبرة برواية مالك، وأنه لا عبرة بمن تابعه ممن لا يعتمد على حفظه. وفي حديث ابن عمر في صدقة الفطر زيادات أخرى لا تثبت منه، ذكر القمح. وكذلك في حديث أبي سعيد في صدقة الفطر زيادة، وقد ذكرنا ذلك مستفين. وقال أحمد أيضا في حديث أبي فضيل عن الأعمش عن عمارة بن عمير عن أبي عطية عن عائشة في تلبية النبي صلى الله عليه وسلم، وذكر فيها ولمالك لك والملك لك. نعم، وذكر فيها والملك لك لا شريك لك. قال أحمد وأما ابن فضيل في هذه الزيادة ولا تعرف هذه عن عائشة، إنما تعرف عن ابن عمر. وذكر أن أبا معاوية روى الحديث عن الأعمش بدونها، وخرجه البخاري بدونها أيضا من طريق الثوري عن الأعمش. وقال تابعه أبو معاوية. وقال الخلال أبو عبد الله لا يعبأ بمن خالف أبا معاوية في الأعمش إلا أن يكون الثوري. وذكر أن هذه الزيادة رواه ابن نمير وغيره أيضا عن الأعمش. وكذلك قال أحمد في رواية الميمون حديث أبي هريرة الاستسعاء برواية ابن أبي عروبة، وأما شعبة وهمام فلم يذكراه ولا أذهب إلى الاستسعاء. فالذي يدل عليه كلام الإمام أحمد في هذا الباب أن زيادة الثقة لللفظ في حديث من بين الثقات لم يكن مبرزا في الحفظ والتثبت على غيره ممن لم يذكر الزيادة ولم يتابع عليها فلا يقبل تفرده، وإن كان ثقة مبرزا في الحفظ على من لم يذكرها فقيه عنه على من لم يذكرها ففيه عنه روايتان. لأنه قال مرة في زيادة مالك من المسلمين كنت أتهيب حتى وجدت من حديث العمري أو العمرين استقل مراجع. وقال في حديث أيوب عن نافع عن ابن عمر المرفوع من حلف فقال إن شاء الله فلا حنث عليه خالفه الناس عبيد الله وغيرهم فوقفوه. وأما أصحابنا الفقهاء فذكروا في كتب أصول الفقه في هذه المسألة رواية عن أحمد بالقبول مطلقا وعدمه مطلقا، ولم يذكروا نصا له بالقبول مطلقا، ومع أنهم رجحوه هذا القول ولم يذكروا به نصا عن أحمد، وإنما اعتمدوا على كلام له لا يدل على ذلك، مثل قوله في فوات الحج جاء فيه روايتان إحداهما في زيادة الدم قال والزائد أولى أن يؤخذ به، وهذا ليس مما نحن فيه، فإن مراده أن الصحابة روي عن بعضهم في من يفوت الحج أن عليه القضاء، وأن بعضهم أن عليه القضاء مع الدم، فأخذ بقول من زاد الدم فإذا روي حديثان مستقلان في حادثة في أحدهما زيادة فإنها تقبل من الثقة كما لو انفرد الثقة بأصل الحديث. وليس هذا من باب زيادة الثقة، ولا سيما إذا كان الحديثان موقوفين عن الصحابيين، وإنما قد يكون أحيانا من باب المطلق والمقيد. وأما مسألة زيادة الثقة التي نتكلم فيها هنا فصورة أن يروي جماعة حديثا واحدا بإسناد واحد ومتن واحد فيزيد بعض الرواه فيه زيادة لم يذكر بقية الرواه. ومن الأصحاب من قال في هذه المسألة إن تعدد المجلس الذي نقل فيه الحديث قبلت الزيادة، وإن كان المجلس واحدا وكان الذي ترك الزيادة جماعة لا يجوز عليهم الوهم لم تقبل الزيادة، وإن كان ناقل الزيادة جماعة كثير قبلت، وإن كان راوي الزيادة واحدا والنقصان واحدا فقد أشهرها وأوثقها في الحفظ قدم أشهرها وأوثقهما في الحفظ والضبط. قالوا وإن خالفت الزيادة ظاهر المزيد عليه لم تقبل، وحملوا كلام أحمد في حديث السعاية على ذلك، وليس في كلام أحمد تعرض لشيء ومن هذا التفصيل، وإنما يدل كلامه على ما ذكرناه أولا.
قال: وأما الفرق بين أن يكون المجلس متعدا أو متعددا فإنه مأخوذ ممن ذكره بعضهم في حديث أبي موسى في النكاح بالأول، فإنه شعبة وسفيان أرسلا عن أبي إسحاق عن أبي بردة وإسرائيل ووصله، يقال إن سماع شعبة وسفيان كان واحدا، والذين وصلوا جماعة في الظاهر أنهم سمعوه في مجالس متعددة، وقد أشار الترمذي إلى هذا في كتاب النكاح. وحكى أصحابنا الفقهاء عن أكثر الفقهاء من المتكلمين بقبول الزيادة إذا كانت من ثقة ولم تخالف المزيد، وهو قول الشافعي وعن أبي حنيفة أنهما لا تقبل، وعن أصحاب مالك ما في ذلك وجهين، ولا فرق في الزيادة بين الإسناد والمتن كما ذكرنا. قال: الزيادة نعم. أما الزيادة في المسند والمزيد في متصل الأسانيد وقد تكرر في هذا الكتاب. قال ابن رجب: قد تكرر في هذا الكتاب ذكر الاختلاف في الوصل والإرسال والوقف والرفع، وكلام أحمد وغيره من الحفاظ يدور على اعتبار قول الأوثق في ذلك والأحفظ أيضا. وقد قال أحمد في حديث أسنده حماد بن سلمة: أي شيء ينفع وغيره يرسله. وذكر الحاكم أن أئمة الحديث على أن القول قول الأكثرين الذين أرسلوا الحديث، وهذا يخالف تصرفه في المستدرك. وقد صنف بذلك الحافظ أبو بكر الخطيب مصنفا حسنا سماه تمييز المزيد في متصل الأسانيد، وقد قسمه قسمين: أحدهما ما حكم فيه بصحة ذكر الزيادة في الإسناد وتركه، والثاني ما حكم فيه بزيادة ما حكم فيه برد الزيادة وعدم قبولها. ثم إن الخطيب تناقض فذكر في كتاب الكفاية للناس مذاهب في اختلاف الرواة في إرسال الحديث ووصله، كلها لا تعرف عن أحد من المتقدمين الحفاظ، وإنما هي مأخوذة من كتب المتكلمين. ثم إنه اختار الزيادة من الثقة تقبل مطلقا كما نصره المتكلمون وكثير من الفقهاء، وهذا يخالف تصرفه في كتاب التمييز المزيد. وقد عاب تصرفه في كتاب التمييز المزيد بعض المحدثين الفقهاء وطمع فيه لموافقته لهم في كتاب الكفاية. وذكر في الكفاية حكاية عن البخاري أنه سأل عن حديث أبي إسحاق في النكاح بالأولي، قال: الزيادة من الثقة مقبولة وإسرائيل ثقة. وهذه الحكاية إن صحت فإنما مراده الزيادة في الحديث، وإلا فمن تأمل كتاب تاريخ البخاري تبين له قطعا أنه لم يكن يرى أن زيادة كل الثقة في الإسناد مقبولة. وهكذا الدارقطني يذكر في بعض المواضع أن الزيادة من الثقة مقبولة، ثم يرد في أكثر المواضع زيادة كثير من الثقات ويرجح الإرسال على الإسناد، فدل على أن مرادهم زيادة الثقة في مثل تلك المواضع الخاصة، وهي إذا كان الثقة مبرزا في الحفظ. وقال الدارقطني في حديث: زاد في إسناده رجلان ثقتان رجلان وخالفهما الثوري، فلم يذكره، وقال: لولا أن الثوري خالف لكان القول قول من زاد فيه، لأن زيادة الثقة مقبولة. وهذا تصريح بأنه إنما يقبل زيادة الثقة إذا لم يخالفه من هو أحفظ منه. وذكر أما زيادة قال وأما الزيادة في المتون وألفاظ الحديث فذكر فقال أبو داود رحمه الله تعالى في كتاب السنن: أكثر الناس اعتناء بذلك، وهو ممن يعتني به محدثو الفقهاء. قال الحاكم: هذا مما يعز وجوده ويقل فيه أهل الصنعة من يحفظه. وقد كان أبو بكر بن زياد النيسابوري الفقيه ببغداد يذكر بذلك أبو نعيم بن عبد الملك بن محمد بن عدي الجرجاني بخرسان، وبعدهما شيخنا أبو الوليد يعني حسان بن محمد القرشي. وقد ذكر الحاكم لذلك أمثلة، من حديث الوليد بن العيزار عن أبي عمرو الشيباني عن ابن مسعود: سألت النبي صلى الله عليه وسلم أي أفضل؟ قال: الصلاة لأول وقتها. فقال: هذه الزيادة لم يذكرها غير بندار والحسن بن مكرم وهما ثقتان عن عثمان بن عمرو عن مالك بن مغول عن الوليد بن أبي عمرو الشيباني. فقال الدارقطني: ما رأيت أحفظ من أبي بكر بن زياد، كان يعرف زيادة الألفاظ من المتون. قال: وكنا في مجلس فيه أبو طال والجعابي وغيرهما أبو طال. نعم. فجاء فقيه فسأله: من روى عن النبي صلى الله عليه وسلم وجعل تربتها طهورا؟
فلم يجيبوه، ثم قاموا وسألوا أبا بكر بن زياد فقال نعم حدثنا فلان وسرد الحديث. والحديث خرجه مسلم في صحيحه من حديث حذيفة، وخرجه ابن خزيمة في صحيحه ولفظه وجعل ترابه لنا طهورا. وقد تقدم الحديث في كتاب الصلاة، في كتاب الصلاة. قال وهذا أيضا ليس مما نحن فيه، لأن حديث حذيفة لم يروى بإسقاط هذه اللفظ وإثباتها، وإنما وردت في هذه اللفظة فيه، وأكثر الأحاديث فيها وجعلت لنا الأرض مسجدا وطهورا. وليس هذا من باب المطلق والمقيد كما ظنه بعضهم، وإنما هو من باب تخصيص بعض أفراد العموم بالذكر، ولا يقتضي ذلك التخصيص إلا عند من يرى التخصيص بالمفهوم ويرى أن اللقب مفهوم معتبرا. ومن الزيادة الغريبة في المتون زيادة من زاد حديث صفوان بن عسال في المسح على الخفين ثم يحدث بعد ذلك وضوءا، وزيادة من زاد حديث إذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا المكتوبة. قالوا يا رسول الله ولا ركعتي الفجر؟ قال ولا ركعتي الفجر. قال ابن رجب وقد ذكرنا الحديثين في موضعهما من الكتاب، وهما زيادتان ضعيفتان. وقد ذكر مسلم في كتاب التمييز حديث أبي أيمن بن نائل عن أبي الزبير عن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في التشهد بسم الله وبالله والتحيات لله. وذكر أن زيادة التسمية في التشهد تفرد بها أيمن بن نائل، وزاد في آخر التشهد وأسأل الله الجنة وأعوذ به من النار. وذكر أن الحفاظ رووا عن أبي الزبير عن طاووس عن ابن عباس بدون هاتين الزيادتين. قال والزيادة في الأخبار لا تلزم إلا عن حافظ عن الحفاظ الذين لم يكثروا عليهم الوهم في حفظهم. وذكر مسلم أيضا في هذا الكتاب رواية من روى من الكوفيين ممن روى حديث ابن عمر في سؤال جبريل للنبي صلى الله عليه وسلم عن شرائع الإسلام، فأسقطوا من الإسناد عمر وزادوا المتن ذكر الشرائع. قال مسلم في هذه الزيادة هي غير مقبولة لمخالفة من هم أحفظ منهم من الكوفيين سفيان، والمخالفة أهل البصرة لهم قاطبا، فلم يذكروا هذه الزيادة، وإنما ذكرها طائفة من المرجئة ليشيدوا بها مذهبهم. نعم. وأما زيادة عمر في الإسناد فقال أهل البصرة أثبت وهم له أحفظ من أهل الكوفة، إذ هم الزائدون في الإسناد عمر، ولم يحفظوا الكوفيون، والحديث للزائد الحافظ، لأنه في معنى الشاهد الذي حفظ شهادته ما لم يحفظه صاحبه. وهذا القياس الذي ذكره ليس بجيد، لأنه لو كان كذلك لقبل زيادة كل الثقة زائدة في روايته كما يقبل ذلك في الشهادة، وليس ذلك قول مسلم ولا قول أئمة الحفاظ والله أعلم. وإنما قبول الزيادة زيادة أهل البصرة في الإسناد لعمر، لأنهم أحفظوا أوثق ممن تركه من الكوفيين. وفي كلامه ما يدل على أن صاحب الهوى إذا روى ما يعضد هواه فإنه لا يقبل منه، لا سيما إذا تفرد بذلك. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد.